يلا، هي هاي وضعية علاوي، هذاك لحد الان ماكو صديق كذي. خبرته شيء، يقول يلا جايكم جاي. وين جاي؟ يلا تبين وين جاي؟ يلا جايكم جاي. اريد افتهم ايش وقت تجي بعد. الساعة 10:30 وانت بعدك مو موجود. نبرد نفلت قبل لا يصبون الغدا احنا طالعين. يعني غدا غير نخبر منك للفاتحة. جايكم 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 يلا نجي. فوق 11. خلنا ننتظره من هنا شوي، اذا ماكو بعد ما اجى قل عمي تعال انت بدراجتك والحقنا الفاتحه وناخذ هذا صاحبي وما ظل ننتظر.